الحليب، بلكي نربح بلكي النجمة بلكي ورقتنا بتصيب. يا نصيب شد وصيب، دوري دوري يا دواليب، بلكي منربح بلكي النجمة بلكي ورقتنا بتصيب. بدنا ورقة تربحنا والدولاب يفرحنا. 600 مليون اشتري بيت. يعني بالمناسبة أنا مع عريس جديد، كيف إجباري بدي أفكر إني اشتري بيت. سبيل الله كله وكلام وحياة كتاب الله فلا بزل عليها بحرف. أول شيء بسافر، بظبط معيشتي هون بالشام، وبعدين بظبط أموري. موبايل، بشتري بيت، سيارة، فيلا، هيك يعني. اشتري بناية، جيب سيارات، عملة، بحر. زعل هالدراويش المساكين. مش رح بتطيب غير ما يصيب يا نصيب. يا نصيب شد وصيب، دوري دوري يا دواليب، بلكي منربح بلكي النجمة بلكي ورقتنا بتصيب.